اقتصاد سوسة ما عادش اقتصاد، ما عادش سوسة، ما عادش. اوتيل فرخ في ضربه برك، اوتيل كامل فرخ. تو 5 كيلو. سوسة هذه كلها اكبر اوتيل هو اللي يخدم السياحة. هذا واحد برك يسمع. 5 كيلو خرجوا من الاوتيل تو روحوا البلدان مشاو المطار. هذه اوتيل يقبل في السياح، يعني هذه استراتيجية. هذوما déjà عاملين directement اللي هو باش يضربوه، وهذا باش يطيحوا الاقتصاد السياحي. وبقدره ربي، ربي معانا وما يطيحش السياحة، ما تطيحش اللوطه، فهمت؟ والنهضه هذه 3 جمعات للاستقاله نتاعها، هذه 3 جمعات باش تقع كوارث، وربي معانا وربي مع الامن نتاعنا، وتحيا تونس. منين عليه مجلس لازم مسيبينه 4 ملايين ياخذوا عاملين اعتصام على هذا كل باش يخمموا، مش يخمموا في الشعب. راه يضرب فيها شكون؟ اني ولدي هذا راح باش يخمم عليه باش يطلع زعما. ديما الزوالي هو العفس، كان الزوالي راه. الزوالي هو اللي هيك في العصا. ياكلوا بعض في الحكومه، سياسة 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 في الهواء، فما حد شيء راه، ما لنا حد شيء. بن علي. كان معارضين كان حكومة كان كل ما فماش. كنا في رحمه. كان واحد. الداخلية وين؟ سياسة العز وسياسة المجد كما قال القذافي. الاقتصاد السياحي. سوسة سوسه. يضربوا ضرب الاقتصاد السياحي ضربوه. ربي نرجعوا لاباس ونرجعوا العادة، ما عندهم ما يوصلوا معانا، ما عندهم ما يعملوا معانا، وربي معانا وتحيا تونس، وان شاء الله ربي الامن يحفظوا لنا الامن ان شاء الله. 3 جمعات. باش ما نتلاهوش بالانتخابات، comme معناها فما 23 اكتوبر، كل ما تصير فما انتخابات. 3 جمعات. ولا 3 جمعات. نصور الماذا عن.